بدك يعني احط لك مكياج؟ لا لا اكيد لا، انا حلوة بدون مكياج، بس تكو تشوف كيف شكلي. إنه جو حلو، أنا أحب الشمس. إنه جو حلو عجاد، الهوا براد. ليش نايمة؟ نصحيها؟ لا لا خلص خليها نايمة. اسمعكم تصحوها، ما تعليوا صوتكم. نلعب مع بعض. وين؟ مش عارف. طيب في مكان الملعب، وماما حكت رح تجيب لنا اشي عجاد. شوف شوف شوف، في حدا على الباب، بدي اروح اشوف. طيب يلا. هلا بدي اروح عند حدا العب، وضلني هون استنى. مش عارف. طيب خلينا نروح برا على البرندة. إنه جو حلو، كنا نحكي زي هيك عجاد. هي نايمة. هاد ليش هي ليش نايمة؟ مش عارف عجاد ليش. أحكي لكم مش عارفة كم مرة بدي أحكي لكم. هدي هدي. شكرا شكرا، مع السلامة. شو كل هاد يا بنات؟ تعالوا يا بنات شوفوا ايش ماما ودت لنا. لازم اروح. ياي شو هاد؟ ماما ودت لنا اياه. وين الباكي؟ ابصر وين، مش عارف ليش ما اجوا. اوف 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 اوف. شو بينادوا علينا؟ كيف ولا اطلع؟ هي طلعت. اولاف تعال. طيب هنجي. يا بنات تنادى علينا. يلا يا بنات صحوها، اصحي يلا لازم نروح. شو صار؟ أخيرا صحيت. شو مالكم؟ واو هاد من ماما جابت لنا إياه عشان نحطه في غرفة اللعب. لا نلعب في غرفة اللعب، يلا نوديه. يلا يلا كتير سعيدة. يلا. واو حلو البيت، هو بيت كتير حلو ماما جابت لنا. نروح ألعب. محلى محلى. مع السلامة، بس أول please subscribe يا صحباتي. Bye.